سيبك من أي حاجة بتعملها دلوقتي. ريال مدريد عملها، عرض رسمي ب150 مليون يورو لخوليان ألفاريز. 150 مليون ويومين بس على أمونديال. وبس استنى الجامد، أتلتيكو رفض وطلع بيان بيتريق فيه على مدريد حرفاً بحرف. انتوا بتضحكونا أكتر من برشلونة. ده اللي اسمه رد. وفي وجع تاني، إيران اتسحب منها كل تذاكر الجماهير في الأمونديال، 0 تذكرة. وإيان رايت بيقول البطولة ماشية على فوضى. أنا شخصياً شايف فيفا سكتت أكتر من اللازم. ده زوما رسمي. وخليني أوجعك بالرقم، من 1962 لحد دلوقتي مفيش غير منتخبين بس كسبوا أمونديال مرتين ورا بعض، إيطالي وبرازيل. أرجنتينا لو عايزة تكررها بتدخل تاريخ محدش لمسه من 64 سنة. وفي خبر جنبي، ريال مدريد أعلنت رسمياً رحيل أربيلوآ من تدريب الفريق. ليه دلوقتي؟ عشان مورينيو نازل مدريد النهاردة، وبكرة التقديم الرسمي. الكرسي اتسخن. وآخر حاجة قبل ما أمشي، أوليس عمل هاتريك على نورثن آيرلند، وبقى عنده أهداف مع فرانس قدم بيليه بالظبط. مبابي قال لي ديشان أنا مخبي الأهداف لمونديال. يا الكلام ده لو طلع صح حرام على الباقي. طب وإنت إنهي خبر فيهم صدمك أكتر؟ بيان أتلتيكو اللي رايق على مدريد، ولا تذاكر إيران اللي اتسحبت؟ سيبها لي تحت، أنا قاعد بقرأ.